اهلا بحضراتكم، يا رب تكونوا بخير. طبعا موضوع النحافه ده يعني يعتبر مشكله كبيره لبعض الناس. انا عارف ان دلوقتي ممكن واحد يكون تخين شويه يقول لك يا عم دول في نعمه، دول يحمدوا ربنا. يعني في حد يطول يكون نحيف او ياكل ما يتخنش؟ ده انا باكل اقل حاجه بتخن قد كده ومش عارف ايه. يا عم انا عايز اقول لك موضوع النحافه ده فعلا مشكله كبيره بتواجه اغلب الناس. يعني اغلب الناس اللي هم وزنهم مش طبيعي او اقل من الطبيعي، ده بيبقى عنده قلق وتوتر واكتئاب من الشكل العام بتاعه. هو مش عايز يكون كده، هو كل واحد فينا عايز ان وزنه يكون طبيعي، ده اهم حاجه. تاني حاجه كمان المظهر العام، وكمان النحافه ليها مشاكل طبيه كتير. يعني النحافه ممكن تعمل لك هشاشه في العظام، ممكن تعمل لك صداع، ممكن تعمل لك دوخه، ممكن تعمل لك تعب وخمول باقل مجهود، ممكن كمان تاثر على كل حاجه، تاثر على الكبد وعلى الكلى وعلى القلب. يعني ليها مشاكل واضرار كتيره جدا جدا جدا، بخلاف طبعا المظهر العام بتاع الواحد او بتاع الواحده. يعني انا اعرف ان في واحده مش مخطوبه وبنت جميله وزي الفل وكل اي حد يتمناها، بس مش خاطر ان هي كمان نحيفه، فما فيش اللي هو الجذب بتاع الشباب ليها. فعشان كده حلقه النهارده حلقه مهمه جدا. هقول لكم ايه هي الطرق اللي هنمشي عليها لعلاج اي حد نحيف. ايه هي الحاجات اللي احنا بنديها للشخص النحيف علشان يتخن؟ ايه الخطوات اللي نمشي عليها لاي حد مهما كان نحافته؟ مبدئيا كده يا جماعه، اي حد نحيف ركزوا معايا شويه، اي حد نحيف لازم يكشف عند دكتور متخصص وكمان يعمل شويه تحاليل. طب ايه هي التحاليل المطلوبه لاي حد بيشتكي بالنحافه؟ ما هو انت ما تجيش تقول لي يا دكتور اكتب لي يا دكتور على مشروب او برشام عشان اتخن، ده كله كلام هبل. لا، اهم حاجه يا جماعه الخطوات اللي اقول لكم عليها دي. اول حاجه لازم تكشف وتعمل شويه تحاليل. ايه هي بقى التحاليل المطلوبه لاي حد بيشتكي من النحافه؟ اول حاجه بتعمل صوره دم كامله في اي معمل، عشان لو عندك انيميا. لو انت عندك انيميا، الانيميا بتعمل فقدان للشهيه، وطالما عندك فقدان للشهيه يبقى انت كده هيكون عندك نحافه. ده رقم واحد. رقم اتنين، تعمل لي تحليل براز. طب ليه احنا اي شخص عنده نحافه بنطلب منه تحليل براز؟ عشان لو عندك رقم واحد ديدان بالبطن، وديدان طبعا بتعمل نحافه. وتاني حاجه عشان لو عندك عسر هضم، يعني عندك المعده مش هاضمه الاكل، يبقى دول حاجتين بيطلعوا في تحليل البراز. لو عندك ديدان وعندك عسر هضم يبقى دول لازم تاخد لهم علاج الاول لو هم موجودين. لو خدت لهم علاج وزنك كده كده هيزيد. تمام كده؟ تاني تحليل. تالت تحليل هو تحليل وظائف الغده الدرقيه، عشان لو عندك زياده نشاط الغده الدرقيه، يعني معدل الحرق عندك عالي، مهما اكلت وزنك هيقل. عشان تبقوا عارفين اللي عنده زياده نشاط الغده الدرقيه مهما اكل وزنه بيقل، معدل الحرق عنده بيكون عالي جدا جدا جدا. المريض يجي يقول لي كده في العياده يا دكتور انا باكل كتير ووزني بيقل. طالما بتاكل كتير ووزنك بتقل لازم تروح لاي معمل وتعمل تحليل وظائف الغده الدرقيه لاستبعاد وجود زياده نشاط او زياده هرمونات الغده الدرقيه، لان دي بتزود عندك معدل الحرق، فانت هتاكل كتير ووزنك هيقل. اخر تحليل هتعمله هو تحليل السكر. السكر يا جماعه في اوله بيعمل نحافه، ونحافه شديده كمان. اسالوا الناس اللي هم كان عندهم سكر، قول له في اول شهرين قبل ما تعرف ان انت كان عندك سكر وزنك زاد ولا قل؟ هيقول لك لا ده انا وزني قل جدا، ده انا عشان وزني قل جدا فانا رحت عملت تحاليل وطلع عندي سكر. فدي ممكن تكون اول علامه لمريض السكر، ان وزنه يكون قليل، ان وزنه قل بشكل ملحوظ. زي طبعا بقى اعراض السكر ان هو بيعمل حمام بول كتير، بيشرب ميه كتير، بيبقى عنده همدان، ممكن كمان يخش كمان في غيبوبه السكر مرتفع لو هو مش عارف ان هو عنده سكر عالي، فممكن يدخل في غيبوبه السكر مرتفع. دي كلها اعراض مرض السكر. يعني ممكن اعمل لكم عنها حلقه بعد كده واقول لكم ايه هو افضل علاج لمريض السكر وكيف نتجنب مرض السكر. لو انتوا عايزين كده اكتبوا لي في الكومنتات يعني. طيب يبقى دول 4 تحاليل هنعملهم في اي معمل قبل ما نبدا في اي علاجات، وقبل ما نبدا في اي مشروبات، وقبل ما نبدا في اي اكلات عشان تزود وزنك. يبقى دي رقم واحد. رقم اتنين بقى، في اكلات معينه بتحتوي على سعرات حراريه عاليه. الموضوع كله قائم على السعرات الحراريه العاليه. يعني انت عشان وزنك يزيد لازم عدد السعرات الحراريه اللي داخله لك اللي انت بتاكلها يعني تكون اكتر بكتير من عدد السعرات الحراريه اللي انت بتحرقها. عشان كده السعرات الحراريه دي تتحول لعضلات وتزود وزنك. فدي نقطه مهمه جدا. يعني مفيش حد يقول لي يا دكتور عايز اتخن واديني برشام اتخن وهو ما بياكلش. والله ما هتتخن. حتى انت تخنت التخن ده بيكون تخن مؤقت، يعني شهر شهرين 3 وهترجع نحيف واوحش من الاول كمان. في نقطه كمان مهمه جدا.
ممنوع اي حد ياخد برشام كورتيزون عشان يتخن. الكورتيزون يا جماعه معمول مش عشان خاطر النحافه. اي دكتور يكتب برشام كورتيزون عشان عيان يتخن ده يعتبر جريمه. ممنوع تاخد برشام يحتوي على كورتيزون عشان تتخن. احنا الكورتيزون ممكن نكتبه في حالات معينه، في امراض معينه غير موضوع النحافه. يعني واحد عنده حساسيه في صدره وحساسيه جامده ممكن ياخد كورتيزون عادي مش مشاكل. واحده عندها روماتويد او عندها ثعلبه او زيبه حمراء فممكن تاخد كورتيزون عادي مفيش مشاكل، يعني ليه فوائد طبيه كتيره جدا. واحد او طفل عنده التهابات في الكلى فممكن يمشي على الكورتيزون فتره معينه. يعني الكورتيزون ده مهم جدا، يعني مفيش طبيب يقدر يستغنى عنه، لكن ده بنكتبه في حالات غير موضوع النحافه. احنا موضوع النحافه ده كده الدكتور ده كده بيضرك انت كده، او انت هتشوفي وشك ايه يتخن وديك ورجلك يتخنوا، لكن دي عباره عن ميه تحت الجلد، ده مش تخن، ده اسمه حاجه كده وهميه. بمجرد انت تمنعي بعد كده البرشام بتاع الكورتيزون هترجع نحيفه واوحش من الاول. زائد كمان الاعراض الجانبيه بتاعت الكورتيزون اللي هي هشاشه العظام، بيرفع الضغط، بيرفع السكر، بيعمل قرحه في المعده. فبلاش من الكورتيزون. اديني بنبه اهو. ايه بقى الاكلات تحتوي على السعرات الحراريه عاليه؟ ما انا يا دكتور اكل قليل ومعدتي صغيره مش هينفع اكل اكلات كتيره. طب انا هقول لك على اكلات تحتوي على سعرات حراريه عاليه. ويا جماعه الاكل مش بكميه الاكل انت بتاخده، اهم حاجه نوعيه الاكل. في اكل كميته قليله لكن بيتخن، بيحتوي على سعرات حراريه عاليه. هقول لكم دلوقتي ايه هي افضل الاكلات اللي تحتوي على سعرات حراريه عاليه. اول حاجه زيت الزيتون. معلقه واحده من زيت الزيتون تحتوي على 120 سعر حراري. من فضلك كده وانت بتاكل ضيف كده معلقه زيت زيتون للاكل، حطها على طبق سلطه، خدها على طول، ابلعها على طول، فهي طبعا هيزود وزنك. دي رقم واحد. رقم اتنين حاجه اسمها الزبادي اليوناني. الزبادي اليوناني الكوب او كوبايه الزبادي اليوناني تحتوي على 180 سعر حراري، وده طبعا رقم كبير جدا. تالت حاجه عندك كمان الشوفان. الشوفان يا جماعه ممكن يزود الوزن وممكن يقلل الوزن. طب انا ازاي هاخده للزياده؟ هنسيبك اكتر موضوع التخسيس دلوقتي. عايزين ناخد حاجه عشان تزود وزننا. فالشوفان هيتاخد عشان يزود وزنك، لازم بيتاخد مع حاجات تزود الوزن، لازم يتاخد مع حاجات تزود السعرات الحراريه اللي عندك. لو اتاخد مع اكلات بتقلل السعرات الحراريه عندك او السعرات الحراريه اللي فيها قليله، فالشوفان هينزل وزنك لانه بيحتوي على الياف وبيحتوي على بروتين كامل، وده بيعمل على سد الشهيه. لكن طالما خدته في اكلات فيها سعرات حراريه عاليه فده هيزود وزنك جدا جدا جدا. طب انا ازاي هستعمل الشوفان لزياده الوزن؟ عادي، هتجيب كده كوب حليب كامل الدسم وحط عليه 4 معالق من الشوفان، وحط عليه 4 معالق عسل نحل، وحط عليه موزتين متوسطه الحجم، وحط عليهم 2 معالق زبده فول السوداني. الكوكتيل ده كده على بعضيه اضربه في خلاط، ده بيحتوي على 800 سعر حراري. يعني انت لو خدته المشروب ده 3 مرات في اليوم لوحده يعني ده هيزودك في الوزن. بيتاخد بعد الفطار، بعد الغداء، بعد العشاء، ما تاخدوش قبل الاكل. لو خدته قبل الاكل هيسد شهيتك. لا، انت خده بعد ما تاكل، خده بعد الفطار، بعد الغداء، بعد العشاء. ممكن تمشي عليه مره او مرتين او 3 مرات في اليوم. فده بيحتوي على سعرات حراريه عاليه اللي هو مشروب الشوفان. برضه من الحاجات اللي بيزود الوزن وهي الزبده البلدي. معلقه واحده من الزبده البلدي تحتوي على 100 سعر حراري. يعني انت لو خدت لك في اليوم 4-5 معالق من الزبده البلدي، مش النباتي مش المهدرجه، الزبده البلدي دي بتديك على الاقل 400 او 500 سعر حراري. 5 معالق 500 سعر حراري. طبعا ده رقم كبير جدا. فانت حاول تعمل اكلات بالزبده البلدي. خلي مراتك كده الشاطره تعمل لك اكلات بالزبده البلدي. الزبده البلدي يا جماعه بيزود الوزن لانها تحتوي على سعرات حراريه عاليه. ايه بقى الاكلات الثانيه بتزود الوزن؟ في عندك الفاكهه المجففه، يعني عندك التين المجفف. في عندك كمان يا جماعه المكسرات زي الجوز واللوز والبندق واللب الابيض والفول السوداني. الحاجات دي كلها تحتوي على سعرات حراريه عاليه، وكمان بتعمل على زياده الطول والوزن والذكاء والمناعه عند الاطفال والبالغين. يعني المكسرات دي لا غنى عنها. شويه كده فول سوداني قد كفه الايد بيحتوي على 200 ل 240 سعر حراري. يعني انت لو كلت لك كده كفتين 3 في اليوم انت كده خدت لك 600 او 700 سعر حراري كده ببلاش، بدون اي مجهود، بدون اي تعب. فمن فضلك حاول تجيب كده مكسرات وخد لك شويه مكسرات كده بين الوجبات. المكسرات دي بتعمل على زياده الوزن لان تحتوي على سعرات حراريه عاليه. ايه كمان اكلات بتزود الوزن؟ طبعا الفاكهه زي البلح والعنب والتين والمانجا، لكن دول طبعا ممنوعين لمرضى السكر. الحاجات دي بتحتوي على سعرات حراريه عاليه
بتحتوي على سكريات عاليه فبتعمل على زياده السكر. لكن انت لو شخص طبيعي ما عندكش سكر، اتناول طبعا ايه البلح، العنب، التين، المانجا، فتناول ايه الفاكهه دي بتعمل على ايه زياده الوزن. كمان من الحاجات اللي بتزود الوزن في حاجه كده ممكن تشتريها من الصيدليه اسمها الواي بروتين، عباره عن بودره الواي بروتين. بتاخد منها كده معلقتين على كوبايه لبن او كوبايه زبادي، وحط عليها كمان ايه شويه زبيب مجفف كده، وحط عليها معلقتين مكسرات مطحونه. الكوكتيل ده بيحتوي على 500 سعر حراري، هيعمل على ايه تقويه العضلات، بناء العضلات، زياده الوزن. اسمه بودره الواي بروتين. بودره الواي بروتين دي كده ممكن ناخدها ايه بعد الفطار، بعد الغداء، بعد العشاء. المهم تاخدها بعد الوجبات مش قبل الوجبات. كمان يا جماعه الشوكولاته اللي هي الغامقه، 100 جرام من الشوكولاته بيديك 500 سعر حراري. يعني انت لو كلت لك ايه 100 جرام 200 جرام كل يوم من الشوكولاته دي، طبعا ايه هتعمل على زياده الوزن. لكن برضو ممنوع لمرضى السكر. الشوكولاته ممنوعه لمرضى السكر لان هي بتحتوي على سعرات حراريه عاليه وبترفع السكر جدا. لكن لو اي حد طبيعي ينفع ياخد شوكولاته، طبعا ينفع ياخد شوكولاته. كمان هي كمان مهديه للاعصاب وتقوي العظم، يعني ليها فوائد طبيه كتيره. يعني ممكن اقول لكم على باقي فوائدها في حلقه ثانيه. كمان يا جماعه في نقطه مهمه جدا، احنا اهم حاجه ان زياده الوزن دي ما تبقاش ايه ما تحولش لكرش او ترهلات، تمام؟ فعشان كده اهم حاجه برضو لازم تعمل رياضه. اي حد بياخد المشروبات اللي انا قلت عليها، بياخد الاكلات اللي انا قلت عليها، لازم يا حبيبي تعمل رياضه. الرياضه بتحول الكرش والترهلات لعضلات. روح اي جيم واعمل فيه رياضه، شيل حديد، اعمل تمارين ضغط، تمارين جري، اي تمارين يا جماعه بيحول الدهون لعضلات. يعني ايه فايده الواحد يبقى تخين وعنده كرش؟ لا، انت خليك رفيع احسن. وايه فايده الواحده يبقى عندها ترهلات وجسمها كده مش ماشي مع بعضه؟ لا، يبقى بلاش من موضوع ايه زياده الوزن. ومن فضلك اعملوا رياضه. الرياضه بتحول الدهون والكرش والترهلات لعضلات. هقول لكم بقى على مشروب. المشروب ده بيحتوي على 1000 سعر حراري. يعني المشروب ده لو خدت منه مرتين في اليوم انت كده خدت 2000 سعر حراري. وكمان ينفع تاخد منه 3 مرات في اليوم، يعني ممكن تاخده بعد الفطار او الغداء والعشاء. اي حد عاوز يزيد في الوزن في الغالب يعني يحتاج ممكن 3000 سعر حراري، 3500 سعر حراري، لكن مش هيحتاج اكتر من كده. يعني واحد وزنه 50 كيلو وعايز يخليه مثلا 70 كيلو او 80 كيلو، يبقى انت كده بتحتاج 3000 سعر حراري. فالمشروب ده لوحده بيحتوي على 1000 سعر حراري. يعني انت لو خدته مرتين في اليوم او 3 مرات في اليوم وما اكلتش بقى اليوم، فالمشروب ده برضو ايه هيساعد على زياده وزنك. طب المشروب ده عباره عن ايه؟ عباره عن كوب حليب كامل الدسم، هنضيف عليه 10 تمرات بلح عجوه، هنضيف عليهم برضو 20 جرام كاكاو او شوكولاته، اي حاجه فيهم متاحه تمشي، ونضيف عليهم 30 جرام زبده الفول السوداني اللي هي 3 معالق من زبده الفول السوداني. الكوكتيل ده كله كده مع بعضيه كده يضرب كده في خلاط ويتاخد مره بعد الفطار ومره بعد العشاء. ده هيديك 2000 سعر حراري لو انت خدته مرتين في اليوم. ده طبعا يعتبر مشروب جبار بيعمل على زياده الوزن في وقت قليل جدا. خد المشروب ده مع الاكلات اللي انا قلت لك عليها، لكن قبل كل شيء اعمل التحاليل اللي انا قلت لك عليها في اول الفيديو. ده طبعا كان موضوع مهم جدا. كلمتكم معانا اهم التحاليل المطلوبه لاي حد عنده نحافه. كمان قلت لكم على الاطعمه اللي تحتوي على سعرات حراريه عاليه وبتعمل على زياده الوزن. وفي اخر الفيديو قلت لكم على اقوى مشروب بيعمل على زياده الوزن، هو بيحتوي على 1000 سعر حراري. طبعا لو في اي حد عنده اي كومنت اكتبوه، انا بجاوب على كل التعليقات. ولو في اي موضوع طب تاني تحبوا ان انا اكلمكم فيه عرفوني برضه في الكومنتات. كان معكم الدكتور مينا واشوفكم الحلقه الجايه.